بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم اللهم أيدني بفيضان روح القدس وصل وسلم وبارك على روح سيدنا محمد وآله اللهم صل على روح سيدنا محمد سيد الأرواح وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد روح الأرواح وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد راحة الروح والأرواح وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد نفحة الروح والأرواح وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد شامة الروح والأرواح وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد روح الأرواح وآله اللهم صل على سيدنا أحمد روح الأرواح وآله اللهم صل على سيدنا محمد قوة الروح والأرواح وآله اللهم صل على سيدنا محمد فرحة الروح والأرواح وآله اللهم صل على سيدنا محمد سيد الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد نافحة الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد ريحانة الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد ورد الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد أزهار الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد جنة الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد روضة الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد خلدة الروح والأرواح وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد مسك الروح والأرواح وآله وسلم
اللهم صل على سيدنا محمد زبدة الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد لخلة الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد زهرة الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد فردوس الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد رضوان الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد شاهد الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مشهود الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مقبول الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مطلوب الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد محبوب الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد معشوق الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد محمود الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مصباح الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد شمس الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بدر الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد شميم الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد نسيم الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مسكن الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مرقد الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مرفوع الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مذكور الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مجلس الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد محفل الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد منبع الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مزرع الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مرور الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد منور الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مطهر الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مطيب الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد معطر الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مفتح الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مفحر الروح والأرواح وآله وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد روح الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مشكار الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد سراج الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الروح والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الأبدان والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت القلوب والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت النفوس والأرواح وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الشؤون والبطون وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت القلوب والعيون وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دام السلام والصلاة وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دام القرآن والآيات وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت البركات والتحيات وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الأرض والسماوات وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الأنوار والتجليات وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت المرادات والحاجات وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت الشقاوات والسعادات وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما دامت المدعى والدعوات وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وعلى جميع أمته من هذه الساعة إلى يوم القيامة وعلى جميع الملائكة والأنبياء والمرسلين من الأزل إلى أبد الآبدين يا رب العالمين. والصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا سيدنا مصطفى وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا آية كبرى وعلى آلك وكذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا نعمة عظمى وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا خير الورى وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حبل الورى وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا آية الرحمة الكبرى وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا بارئ النسم وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا جميل الوجه والشيم وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا خير الملتزم وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملاذ الورى وعلى آلك كذلك. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا غياث الورى وعلى آلك كذلك.
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ملجأ الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حامي الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا معاذ الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا راعي الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مؤنس الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أنيس الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا شفيق الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا رحيم الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حبيب الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أبا الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أبا الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أبا الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أبا الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أبا الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أبا الورى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا رسول الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حميد الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا وحيد الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا محمد الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا محمود الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أكرم الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أشرف الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أفضل الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا سيد الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أحمد الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أرحم الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أشفق الثقلين وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا نير الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا شمس الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا بدر الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا خير الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا سيد الكونين وعلى آلك مثل ذلك
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا سند الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا وسيلة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا زريعة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حقيقة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا أصيلة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا شجرة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا سر الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا روح الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا قلب الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا جوهر الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا فرد الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مليك الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا رئيس الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا عروس الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا معين الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مؤيد الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا عزيز الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا وجيه الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حسين الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مليح الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا يوسف الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حياة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا نجاة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا براءة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مرشد الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا شيخ الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حضر الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا هادي الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا محمد الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مراد الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مقصود الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا غاية الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا فخر الكونين وعلى آلك مثل ذلك
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا عروة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا عزة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا ذروة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا قرة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا درة الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا نور الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا سراج الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا جمال الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا جميل الكونين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا خير المرسلين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا خير الأولين والآخرين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صادق الوعد الأمين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا باطن يا مبين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا حليم يا متين وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا مؤمن يا مهيمن وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الحياة وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الآيات وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب المعجزات وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الأزواج الطاهرات وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب العلامات الباهرات وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب العلو والدرجات وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب يا صابر يا صبور وعلى آلك مثل ذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الشفاعة الكبرى وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب العطايا وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب البرايا وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب البرهان وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب البيان وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب التاج وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب المعراج وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الجهاد وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الحجة وعلى آلك كذلك
الصلاة والسلام عليك يا سيدنا الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الحطيم وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الخاتم ويا صاحب الحبر وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الدرجة الرفيعة وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الرداء وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب السلطان وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الشرع وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب الفضيلة وعلى آلك كذلك الصلاة والسلام عليك يا سيدنا محمد يا صاحب قول لا إله إلا الله وعلى آلك كذلك وعلى أزواجك وأصحابك وعلى أمتك من هذه الساعة إلى وقعة الواقعة ألف مرة يا سيد الدنيا والآخرة صلاتنا وسلامنا وصلوات الله وسلام الله